مرحبا. اهلا وسهلا. عندك كالونيا رجالي؟ شو نوعها؟ شو اي شيء، المهم يكون حلو. جربي لها هي، هي كثير حلوة. ايه والله كثير طيبة. بقد ايه هي؟ حسب، 100 ملي ولا 50؟ لا 50. 250 ليرة بس. 250؟ ما في أصغر؟ هاي أصغر شيء. ايه هي منيحة. بقد ايه؟ 100 ليرة بس. 100؟ ايه عبي لي إياها. ايه تكرم عينك. أكيد رح يحبها، بس يا الله كيف بدي أعطيه إياها؟ تفضل. فقتي؟ صباح الخير. صح النوم؟ ان شاء الله نمتي منيح؟ تمام الحمد لله. يلا يلا على القهوة. شو وين هيدا طلعت؟ ايه والله اخذت رهف الطريقة توصلها على الباص وبعدين بدها تروح على المحل. يا الله كان بدي اياها تفيقني، بدي قالت لا، قالت لا انه ما تقول لستة انه نمتوا هون، مش الحال حبيبتي، لا تاكلي هم. يلا هلا بتشربي قهوتك وبتفوتي بتفطري، كل شيء جاهز. تفضلي. ايديكي. ايه حبيبتي، أنا شوي هيك مضطرة أنزل على السوق، بدي مر على جارتنا وبعدين أروح، في كم غرض بدي أجيبهم. البيت بيتك، بتاخدي راحتك. يلا bye. Bye، الله معك. اوعى ما تفطري ها؟ لا خلص ولا يهمك. عنده شغلات حلوة كتير. ليكي هاد شو حلو. يا الله حلو، بس أنا مو هيك بدي. طيب شوفي هذا ال mug عن جد حلو. مولدن شفته. يا الله يا الله منك يا مريم، عن جد أنا خلص تعبت ما عاد فيني. شو يعني بدك تروحي وتتركيني أنا بلا هدية؟ ليكي أنت لقيتي هديتك. حلوة ما؟ كتير حلوة. طيب يا مريوم إلا من الصبح عم نفعي وأنت ما كنتي تعرفي تنقي لك شي شغلة تعجبك. ما بعرف، ما عم يعجبني شي بالسوق، كلهم ولدن، أنا مو هيك بدي. ما بقى أقدر أشوف شي، خلص بنزل معك غير مرة. لا إمتى غير مرة؟ نحن هلا ب 11 الشهر، يعني بقيان 3 أيام ل 14 شباط، إمتى بدك تنزلي معي؟ بكرة، خلص بنزل معك بكرة. طيب خلص روحي أنت، أنا بقيان كم محل لقدام، بشوفهم وبشوف إذا عندهم شي، وبكرة بتنزلي معي مرة تانية بننقي ونشتري. يا مريومة يا حبيبتي، هي هدية رمزية، جيبي له شي شغلة مشتهيها، شي شغلة بيحبها، ما بقى تعرفي تنقي لك شي شغلة؟ أنا مو هيك بفكر بالهدية، يعني جا على بالي جيب له شغلة يكون إنه يكون عن جد بحبها ويضل يتذكرني فيها. وما لقيتي طلبك لهلا؟ لا ما لقيت، أنا بقصة الهدايا كتير منونة، بدي هدية كل ما يتطلع فيها يعرف قديش أنا بحبه. صباح الخير. Okay مدام، على الساعة 6، بس لا تتأخري. Okay bye. صباح الخير. أهلين. شمستك عالية اليوم، ليش تأخرتي؟ آسفة بس مريت اشتريت شغلة. ماشي الحال. شو وين مريم؟ ما أنا جاية اليوم، مريضة. فوتي غيري ثيابك على السريع. حاضر. يا غلبي يا أمي، يا غلبي يا غلبي يا غلبي. شو عفاف؟ ناخذه على الدكتور؟ لا لا عم يبكي عادي عادي. والله حس كأنه مريض، شو شان يمكن كل قلبه. كل اولادي بيبكوا، كل ما بكي بدنا ناخذه على الحكيم. والله ما بعرف. طيب شوف ليكون سخنان. دسيته مو سخنان. طيب شو تكون، اقول لك يمكن يكون جوعان. جهاد ما عندك شغل؟ روح. والله مو لي قلب اتركه. تركوا لحاله لانه ما هيك، هلا بيستفقدوك. روح وبتروح لعند ابو فراس تساله ايمت بدنا نسافر. روح. طيب. جهاد. يعني انت هلا ما بدك شيء مني ابدا؟ ما بدي ما بدي ما بدي، اذا بدي شيء بقلع وراك، روح ضيقت لي خلقي. ها يلا يلا يلا. أهلين. لك ريتا، الله يسعد لي الصباح، كيفك يا مو؟ الحمد لله. ليش أمي عم تتأخر كل هالقد؟ لأنه في شغل أمي، في شغل. إيه الحمد لله الحمد لله، الله يرزقك ويوسع عليك من عالي سما. لك الله يخلينا، يرضى عليك. الله يخلينا إياك ويخليكي فوق راسنا. وين منى، نايمة لساتها؟ إيه والله لساتها نايمة، امبارح المساء كانت دبلانة شوي. والله يا أمي شايف لك هالمنى كل مالها عم تتعب، خليها تروح على الدكتور. والله يا أمي أنا عم أقول لها، بس هي ما عم ترضى، وعلى قولة بكره بتحسن وبكره بتحسن. طب أمي إذا شفتيها أنت اليوم إنه لساتها تعبانة خديها أنت على الدكتور. ناخدها، مو باخدها لحالي، شبنا وائل؟ يو لك هي مرتك، والله البنت ما في منها، لك بتموت عليه. عم تضحك ما؟ لك البنت منيحة، منيحة كتير، والله حظك فيها. طيب أمي أنا رح فوت نام. فوت اقبرني، بس على مهلك ها، الله يخليك، لا تصحيها حرام، خليها مرتاحة. طيب. إلهي اطلع من قلبه رشا وتدخل فيه منى يا رب. كيف كانت سفرتك مدام؟ إن شاء الله انبسطتي؟ انبسطنا كثير، بس من البرد ما أخذنا راحتنا أبدا. معك حق. بدك تقيمي لحمية ولا بس دهن؟ لا بس لون. بس لون fresh مثل العادة. ايه أكيد. تكرم عينك، تفضلي ارتاحي، بس لبين ما اجهز الأغراض وإجي. يلا. مرحبا. أهلين، ليش جيتي؟ شو ليش جيت؟ مو أحسن ما ضلني قاعدة بالبيت لحالي عم بتصفن؟ مثل ما بدك. هبة، شو رأيك تيجي تنامي عندي اليوم؟ نفس الشيء، نامي أنت عندي. بعرف إنه نفس الشيء، بس مشان رهف هيك أحسن، يعني أحسن ما يتغير عليها الجو. المسا بنحكي. لك صحيح كنت عم فكر إذا بدك تتجوزي بعد 3 أيام مو لازم تنزلي على السوق تشتري لك كم غرض؟ لي 5 سنين عم جهز واشتري، جاهزة أتجوز هلا. صحيح مريومة، بعد بكرة مشان تعملي لي أظافيري وحواجبي واللزم منه. تكرم عينك. معقولة؟ لانا؟ الو؟ ليه مرت عمو؟ عم بتمشى بالضيعة، بدي اجيب كم غرض ونازل على الشام. مرت عمي خير، شو صوتك؟ لك طلعت من البناية لفتت نظري نعوة معلقة، طلعت نعوة أبوها لهبة عصام. لا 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 لا، لا حول ولا قوة إلا بالله. دريت هبة؟ لو كانت عارفاني كانت خبرتني، أكيد ما لها خبر. ماني عارفة شو بدي أعمل. شو رأيك؟ خبرها ولا بلاها؟ والله يا مرت عمي أنا شايف إنه لازم تخبريها، إنه هلا ولا بعدين رح تدرى، وإذا دريت إنه أنت كنت مخبية عليها رح تزعل كثير. شو بدي أقول لها؟ كيف بدي أخبرها؟ أنا برأيي تروحي لعندها على المحل، يعني لا تخبريها على التليفون إلا هيك اللي صار، هذا أمر الله. طمنيني شو بيصير معك. السلامة. بأمان الله، مع السلامة. عليكم. وعليكم السلام، اهلين جهاد، كيفك وكيف ابنك؟ والله الحمد لله. استاذ شو بدي اقول لك، كنت اخذ المرأة والولد على البلد يعني بعد اذنك. امتى؟ يعني امتى ما بدك انت قول لي امتى. شوف، بتروح لعند الجيران كلياتهم، بتخبرهم وبتقضي لهم كل اغراضهم، بلكي بعد شي يومين ثلاثة بتروح. ايه مشي امرك. معناتها هلا انا بمر على الجيران كلهم بخبرهم، وفي ابو محمد تبع البناية الثانية الناطور، انا قلت له اذا صار شيء بغيابي يجي يعني لا سمح الله، وانا لا بعطي رقمه للست ام فراس. بدك شيء ثاني؟ قديش بدك تغيب؟ يعني ليلتين واليوم الثالث بكون هون. ماشي الحال. الله كتر خيرك يا رب، يلا سلام. يا ستي انا بس بدي تاخذ موعد بلزم على قد ما بتمنى. معلش اسالكم شغله؟ اسالي. لك شبكي؟ هلا اذا في حدا سلم على حدا قام الحدا الثاني ما رد، شو معناتها؟ شو هالسؤال؟ ضحكتيني وانا مالي نفس. يعني هلا انا قصدي انت سلمتي علي وانا ما رديت، شو؟ بتكوني قليلة ذوق. بس انا ضحكت لك. إيه، وليش ما رديتي؟ والله ما بعرف، هيك صار. هيك صار معك؟ يعني ايه، بس مو هيك بالضبط. يعني اليوم رفيقتي مرقت من جنبها، سلمت عليها، ضحكت لي بس ما رديت. رفيقتك. خلص خلص مو مشكلة، يسلموا، أنا رايحة على الحمام. هربت. حرام خفي عنا شوي انت الثانية، حرام عليك. هي مو معقولة هي كمان يعني تيجي تحكي القصة بصراحة، سلمت على واحد وما رد عليها، ما بدها كل هالقد. اخ نهفة. بياخذوا مواعيد وبيتاخروا، واذا نطرتيهم بيصيروا ينقوا. صح نسيت اقول لك اتصلت مدام رانيا ولغت مواعيدها. اهلين. اهلين خاله، كيفكم يا صبايا؟ تمام الحمد لله. تفضلي تفضلي فاطمة، هي يما لهبه. اهلين خاله. اهلين حبيبتي. شو هالمفاجأة؟ كنت بالسوق لقيت حالي قريبة، قلت بمر بشوفكم شوي. طيب شو نشربك؟ ولا شي حبيبتي، ماني مطولة. ماما هبة بدي اياكي شوي. طيب. ماما شوفي، ماما شبكي رعبتيني، شوفي مبين انه في شيء. ابوكي. شبو؟ حكى معك؟ توفى. مين قال لك؟ قريت النعوة بالحارة. ايه عادي، يعني ليش زعلانة انت؟ ما هو متوفي بالنسبة لنا من زمان. اجى زباين، انا لازم اطلع. bonjour، اهلين مدام. الحمد لله تمام، ماشي الحال. اهلين مدام. ماشي الحال. مريم انا بشتغل مدام، تفضلي. شو بتحبي تاني؟ طولي بالك حالك، ديري بالك عليها، والله حرقت لي قلبي. لا تاكلي هم خالي. يعني أخذت أغراضك وطلعت من البيت؟ ايه نعم. يلا أحسن، دخيلك، أصلا هالأيام الزواج صار موضة قديمة. شو عم تحكي أنت؟ مثل ما عم قلك، يعني فردها بقى. وبعدين مانك لا أول واحد ولا آخر واحد بيطلق. الدنيا مالها مستحملة نكد حبيبي، روح انبسط وسهر وفرفش. قولتك لك صحيح تذكرت، انت جاهز يوم 13 شباط؟ ليش شو في؟ شو في يعني؟ في سهرة الفالنتاين. بعرف سهرة الفالنتاين، بس قصدي شو المشروع؟ في سهرة كتير حلوة رايحين عليها كلياتنا. شو؟ جاهز تروح معنا؟ طبعا جاهز. يا عيني عليك، شفت شو مزايا الطلاق؟ شورك من راسك، مو بدك 600 ألف حجة لتقدر تطلع تسهر. خلص اقتنعت. اهلا وسهلا، شرفتي. مريم لا تنسي الاغراض اللي وصيتك عليهم. لا ولا يهمك، ان شاء الله يومين بكون عندك. بس انت علي لما بدي اقول لك. يلا bye صبايا. bye، الله معك. هبوشة قالت لي أمك العمر إلك يا حبيبتي. لا تخافي علي، ماني محملتها كتير. شو رح يتغير؟ ولا شيء. وين رايحة؟ بدي امشي شوي بعدين روح على البيت، بس تخلصي الحقيني. طيب خليكي استني نخلص ونروح سوا. لا أداء خلقي، مستنيتك المسا، جيبي رهف وتعي، لا تأخري. bye bye. شوفي مين مات؟ أبوها لهبة. يا حرام. طب وليش ما أنا زعلانة؟ أكيد زعلانة بس ما عم تبين. أبوها تاركها وهي وصغيرة، ما كان يسأل عنها. يا حرام، معها حق تزعل، مشان هيك ما بكيت. ما الو، كيفك هشام؟ خير هبه، فيها شيء؟ والله ماني عرفانة شو بدي اقول لك، بس حسيت انه طلعت شوي متضايقة وقالت بدها تروح تتمشى وبعدين ترجع على البيت. ما بعرف، بلكي بتحكي معها انت، يعني بلكي بتفهم منها شيء. طيب ماشي ماشي، هلا رح دق لها، انا ليكني نازل على الطريق، اول ما بوصل رايح لعندها. بس انت لا تتركيها. ولا يهمك، الله معك. يلا سلام سلام. بس يلا موبايلها. الو، ايه هشام، انا مريم، هبه طلعت نسيانه موبايلها هون. طيب ماشي خلص، انا باخده وبنلتقى عندها بالبيت. الله معك، bye. أهلين، تفضلي. العمر إلكم. أنا جارتكم بالبناية الثانية، ساكنة جديد. بعرف إنه العزا بكرة ببلش. مين حضرتك؟ المرحوم بيكون جوز أختي. الله يرحمه. هي مرته؟ قصدي أختك؟ إيه، هي مرته وبنته. قد ما زعلوا قليل عليه، لأنه كان منيح كتير، كان منيح مع مرته وأولاده ومع الناس كلها. قد ما قلت لك منيح قولي أكتر. الله يرحمه. كم ولد عنده؟ عنده صبي وبنت. الصبي ماسك له شغله كله، والبنت هلا عم تخلص أدب إنجليزي. آه يا حسرتي عليه، ربى وكبر ودرس ما استفاد شيء، لا قدر يفرح فيهم ولا قدر يجوز واحد منهم. الله يرحمه. الله يرحمه ويحسن إليه ويصبر مرته وأولاده يا رب. خسارتهم كبيرة لأنه الأب ما بيتعوض، هو أب ولا كل الأبهات، حنون عطوف كريم. قولي لي حبيبتي، انت أبوك عايش؟ لا مات من زمان. العمر لكم، بخاطرك. تبين أن تصميم المنازل داخل القلعة كان مميزا كالمنازل الإنجليزية التي تعتبر. يا خالتي ليش عذبتي حالك؟ كانت نادرة الوجود ويمكن إيجادها في منطقة. والله مو جاي بالي أشربها. بدك تشربيها لو غصب عنك، وبكره على الدكتور. ها عطانا موعد، وائل رح ياخذنا. طيب بلكي تحسنت. وحتى لو تحسنتي يبعث لي حمى على وائل. اي والله مو طالع من قلبي عذبه معي، كل الليل عم يشتغل. ايه هذا واجبه، واذا هو ما اخذك مين بده ياخذك؟ بعدين ما بدك تطيبي قبل هذا اللي اسمه عيد الحب. حسنا انها على بعد. ايه اذا هيك معك حق. افتحي تمك. هذا هو. يلا يلا. من هنا بدأت أمريكا حيث توجد هنا. وفي النهاية إن شاء الله ألف هنا. وتثبت على قلبي. في علي. شو بك؟ يا جهاد رعبتني. ولوين طالعة هيك؟ شو في؟ طالعة لعند أم رامي، عند عزيمة، بدها يوني ساعدها بالجلي. وليش انت قدروني تساعديها بالضراب السخن بالجلي؟ بعدين هيك الولد بيتشنطط. شلون يعني بيتشنطط انت التاني؟ مثل ما بينام هون بينام فوق. يعني ما عرفتي تلاقي لك شي حجة بلا ما تطلعي؟ ما بدي لاقي حجة. سألتني قدراني قلت لها ايه، إذا بطلع بجلي كم صحن بكم ليرة ما أحسن من قعدتي ببلاش. لك يا عفوفة هلا معنا مصاري والله سترها. ايه شو ما اجى منيح. نسيان طلعتي على الضيعة قديش بدها تكلفنا؟ لا موني نسيان، وحاسب حساب كل شيء، لا تخافي بإذن الله كله مأمن. ما علي شيء، زيادة الخير خير. أخرتني بدي أطلع. تصبح على خير. انت بخير. عم حس كأنه بس بدكم اياني ابكي واشهق، وانا ما بدي ابكي، ما بدي ابكي. الله يرحمه فقدته من زمان، يعني ما تغير شيء، بسيطة يعني. ماشي أنا رايح على شغلي، بدي ديري بالك على حالك، وإذا بدك شيء خبريني. أكيد. يلا خاطرك. مع السلامة. هشام. لا ما طمني. حبيبي أنا خبرتني هبة إنه حكت معك وأنت ما رضيت، بس أنا مصرة أفتح الموضوع مرة تانية. هذا البيت إلكم وأنا ضيفة عندكم. مرت عمي الموضوع مو هيك، هي القصة شوي حساسة. كلها بده يجينا ولد، بدك تطلعي، بدك تفوتي، بدك تستقبلي ضيوف، يعني ما بدي أحس بكثرة غلبي، بالأخير هذا بيتك. والله بدي أسألك، إذا صار عندك بيت ما بتستقبلني عندكم؟ ما بتسكنني؟ هي غير هي. لا هي مثل هي، هذا البيت إلكم. طيب أنت جرب فترة، إذا ما ارتحت أو حسيت بأي إحراج حمل حالك وامشي، بس ما تحسب الموضوع دغري. تسلم لي هالضحكة هيك. ها والله غلاوتك من غلاوة هبة، شو مفكر انت؟ تسلم. يخلي لي اياك. مع السلامة. صباح الخير. مع السلامة. لعنده على البيت؟ ايه ايه، كيف يعني لعنده على البيت؟ على بيت مين راحت؟ راحت على بيت ابوها الله يرحمه. شو؟ وعرفتيهم عن حالك؟ لا. لكان ليش رحتي؟ ما بعرف. طب هبه مشان الله فهميني، والله ما عم فهم شيء، احكي. مشيت لقيت حالي وصلت قدام بيتهم، لساتهم بنفس البيت ما غيروه، بس طبعا صار احلى من جوا. شو قلتي لهم؟ قلت لهم انا جارتكم وجاي عزي. انت عن جد عم تحكي هيك عملتي؟ غريبة ما، بس هيك صار. اخت مرته هي اللي قعدت معي. لك شو عم تحكي انت؟ بدك تموتيني انت؟ ليش بدي موتك؟ انا ما بعرف ليش هيك صار. حكولي قديش كان منيح مع اولاده، رباهم ودرسهم ودللهم. حكولي قديش كان منيح مع مرته، هن زعلانين عليه كتير لأنه أب، ومو حي الله أب. أنا زعلانة عليه بس لأنه حي الله أب. خلص بحبك، أنا بحبك. خلص خلص خلص. يا لطيف يا ابو العز، لك شو هالبرد؟ لك شو عم تعمل؟ الله لا يوفقك، لك هلا بيمرق حدا بيشوفنا. وزن عم بكون شباب، روح. انت ما بتدخن؟ لك ايه بدخن، واذا كبرى سيجارة عادية ودخنها بالشارع، شو هالشغلة هاي؟ جبت لي؟ هاليومين ان شاء الله وصيت الي والك. وشغلة طيبة؟ اطيب من هي بكثير. ولي العمى اذا هي بتفلج الراس هذيك شلون رح تكون؟ ما بعرف، شغلة كبيرة كثير. دايما انا ما عاد بدي خوت. ليه؟ خلينا نفوت لجوا يا اخي. شو عم تبعت للخطيبة؟ ايه والله كانت اليوم تعبانة، بدي اطمن عليها. لا سلامتك، بس ما تنسى عنا اجتماع بس نخلص. شو هالحكي؟ اجتماع وش الصبح؟ شو بدنا نساوي؟ مو احسن ما نجي بكره بكير؟ اول طيب، مشان شو هالاجتماع دخلك؟ مشان الحفلة بعد بكره. يا ترى وينه هلا؟ معقول ما اشتاق لرهف؟ معقول ما تذكر ايامنا مع بعض؟ ما استفقت لي. Touch me, the fire in your eyes. شو ارتحتي هلا؟ يا حبيبتي احسن شوي، هي بس معدتي شوي عم توجعني. دق له لوائل؟ لا خالتي حرام، الصبح بس يجي بياخذنا على الدكتور.